أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. यहाँ से पढ़ें। हुआ الذي से। هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آية आयात آيات محكمات मुहकमात क्या कर रहे हैं। محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهة فأما الذين मुतशाबिहात متشابهة فأما मुतशाबिहात المتشابهات فأما الذين في قلوبهم زي زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد आवाज आ रही है आपको। जियारة आ रहा नहीं आ रही है। रब्बना इन्नक जामिउन नास लियौम ला रैब फीह। रब्बना रो मोटी पढ़े। ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه आगे। एक सेकंड जी إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا अमवालुहुम أموالهم والله वला أولادهم من الله شيئا। ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم वक्फ यहाँ करना यानी ठीक है كدأب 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 آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذو- بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آيات في آية हमजा को सिर्फ की थी। في فئتين في فئتين
تقاتا فئة تقاتل तो في का नहीं होता, कॉफ को मोटा पढ़ते हैं तो कौतिलू। تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي हाँ, رأي يرونهم يرون يرونهم مثليهم رأي العين आगे। والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الألباب لأولي الأبصار पढ़े। للأبصار زين للناس حب حب हाँ السماوات हाँ, समावाती नहीं है, हुब्बुश शहावाती। حب الشهوات من النساء والبنين والقناة والقنا والقناة غير المقنطرة والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب من الذهب والفضة والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث والأنعام والحرث. والأر- والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب आगे। قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنة تجري हैं? من تحتها जन्नात तजरी جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة وأزواج مطهرة وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ال- الذين पढ़िए। يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. पढ़ें। الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين
والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. पढ़ें। شهد الله أنه شهد الله شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم كان قائما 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 بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو الله الله إلا هو الواو को लाम से मिला है إلا إلا هو هو العزيز الحكيم. إن الدين إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا العباد الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. पढ़ें إن إن الدين الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي हाँ क्या لله. पढ़ा فقل أسلمت فقل أسلمت وجهي لله ومن ومن اتبعني. وكل وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم. كل لله كل हाँ الذين أوتوا क्या पढ़ा वकुल كل लिल्लज़ीन الذين وكل الذين أوتوا الكتاب والأم والأميين أسلمتم فإن فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بلغني بلاغ بلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين नबीयीन بغير नबीयीन अरे नबीयीन نبيين
بغير حق ويقتلون الذين يعملون بالقسط من الناس فبشرهم يأمرون بالقسط كاهي. يأمرون بالقسط من الناس ف... ف... فبشرهم بعذاب أليم أليم. أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. أولئك पढ़ें। الذين ها- حبطت حبطت أعمالهم في الدنيا أعمالهم لام أعم- पर पेश। أعمالهم أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ناصرين. ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. पढ़ें। ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله. ألم تر إلى إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم مؤردون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. पढ़ें। جمعناهم ليوم جمعناهم جمعناهم جمع पढ़ें। جمع فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه وو- ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. अभी स्टार्टिंग से देखें। الذين चले أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات، وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه، ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون। जी याह्या सुनाए मुझे अब। कौन सी चल रही है, जिलजाल? जी। सुनाए इदा जुलजलत الأرض। والآديات والآديات ضبها فالموريات قدحا فالمغيرات سبها فأثرن به نكأ فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود فأمه وإنه وإنه وإن وإنه وإنه على ذلك وإنه على ذلك لشهيد لشهيد. لشهيد وإنه يحسب وإنه لحب الخير وإنه لحب الخير لا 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 لش لش لشديد. لشديد أفلا أفلا تعقلون ها سردتك أفلا يعلمون. أفلا لا شهيدك يعني يا سر आगे नहीं किया, अच्छा। شه. القارية. القارئة ما القارئة وما أدراك ما القارئة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأمه هاوية فهو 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 في عيشة راضية فأمه هاوية نار حامية وما أدراك ما هي. لا أدراك ما هي فأما من ها ها، وما أدراك ما هي، نار حامية. نار حامية जी। और जी बस यही था आपने सर यही दिया अल्हाकुम التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم ثم الجحيم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم
ثم لترونها عين اليقين ثم ثم لتر لتسألن अरे يومئذ عن النعيم. वो फोन पे बात कर Sir, 15 मिनट बात ही करो जी I think it's enough for today why my friend because I'm tired. you are tired Yes. but not looking Hmm? show me your jacket This is my jacket. uh, stand up looking smart today show me your screen is talk to me yeah now I can see oh there is Sir, very cold weather yes, very cold. Sir, I think it's enough for today. okay it's enough but talk to me why you want to go early I want to talk to you where Yeah, is your cats my cats. I think they're outside. you want to And go to for drinking milk of them get together for meeting I want to play with them and give them food. food oh which kind of food Cat food. okay you may go assalamu alaikum wa rahmatullah Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye. Take care. bye bye take care